السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة. في الحلقة دي إن شاء الله هنتكلم عن الأنيميا. أول حاجة إيه هي الأنيميا؟ الأنيميا هي فقر الدم، منتشرة كتير في الدول النامية، وبتظهر عند الأطفال وكمان عند الكبار البالغين، اللي هو بيكون المريض الدم بتاعه مش قادر ينتج كريات الدم الحمراء. كريات الدم الحمراء اللي هي بتحمل مادة الهيموجلوبين. مادة الهيموجلوبين دي اللي بتنقل الأكسجين من الرئتين لجميع أنسجة الجسم المختلفة وجميع أعضاء الجسم المختلفة. بالتالي بتقل كمية الأكسجين. لما تقل كرات الدم الحمراء بتقل نسبة الهيموجلوبين، وبالتالي بيقل نسبة الأكسجين، فيبدأ المصاب يحس بالتعب والإرهاق، وممكن يحصل له إغماء ويشعر بضعف التركيز. إيه هو بقى سبب الإصابة بالأنيميا؟ لما الجسم بيخسر كميات من الخلايا الدم الحمراء، لما يحصل نزيف، ممكن الأنيميا دي تحصل على المدى البعيد، بحيث إن أنت متكتشفهاش إلا بعد فترة. فلما الجسم يحصل له نزيف، الجسم بيفقد كمية كبيرة من الدم، فبيحصل فقر في الدم وتصاب بالأنيميا. السبب التاني هو عدم قدرة الجسم إن هو ينتج كرات الدم الحمراء. لما تحصل خطأ في عملية إنتاج كرات الدم الحمراء، بالتالي الجسم بيفقد الفيتامينات والبروتينات، فبتصاب بفقر الدم اللي هو الأنيميا. نشوف بعد كده إيه هي أنواع الأنيميا. رقم واحد، فقر الدم الناجم عن نقص الحديد. رقم اتنين، الأنيميا الناتجة عن نقص الفيتامينات. رقم تلاتة، مشكلات نخاع العظام والخلايا الجذعية. رقم أربعة، فقر الدم المنجلي. ورقم خمسة، أنواع أخرى من فقر الدم من الأنيميا. فقر الدم الناتج عن نقص الحديد، اللي هو هنا النخاع العظمي الموجود في وسط العظام. جوه العظام فيه نخاع عظم. نخاع العظم ده محتاج الحديد. الحديد ده بيساعده إن هو ينتج مادة الهيموجلوبين، اللي هي المسؤولة عن نقل الأكسجين لخلايا الدم. لما يحصل نقص في كمية الحديد، بالتالي مش هتنتج مادة الهيموجلوبين اللي موجودة في كرات الدم الحمراء. وده بيكون عن طريق الأسباب الآتية: عن طريق الحيض عند النساء، الدورة الشهرية، لما المرأة تنزف دم كتير فتتعرض للأنيميا. التدخين والمخدرات. الحمل والرضاعة عند النساء بيؤديها إن هي بتفقد مواد غذائية وبتفقد فيتامينات الجسم محتاجها، فتصاب بفقر الدم. نقص كمية عنصر الحديد المتوفر في النظام الغذائي. ولما تشرب كميات كبيرة من المشروبات اللي بتحتوي على مادة الكافيين زي الشاي والقهوة، دي بتمتص الحديد الموجود في الجسم، فتصاب بفقر الدم. الأنيميا الناتجة عن نقص الفيتامينات. الجسم بيحتاج فيتامين بي 12 وحمض الفوليك عشان ينتج خلايا الدم الحمراء. بالتالي لما يقل فيتامين بي 12 وحمض الفوليك، الجسم يصاب بمرض الأنيميا. بيكون عن طريق الأسباب الآتية: لما تتناولش كمية كافية من اللحوم، لما الجسم ما يدخلوش كمية كافية من البروتينات والفيتامينات، يصاب بالأنيميا. لو في طفيليات موجودة في الأمعاء أو في المعدة، دي بتمتص الفيتامينات الموجودة في الطعام، بالتالي هتصاب بالأنيميا. الحمل والرضاعة عند المرأة. في المرحلة دي عند المرأة الجسم بيحتاج فيتامينات وبروتينات كتير من جميع العناصر الغذائية، فلما تقل الفيتامينات والبروتينات ديتي الجسم يصاب بالأنيميا. بعد كده اللي هي مشكلات نخاع العظام والخلايا الجذعية. لما يكون في مشكلة في إنتاج كمية قليلة من خلايا الدم الحمراء، بالأخص لما يكون نخاع العظم قليل أو بيكون غير كافئ إن هو ينتج خلايا دم حمراء. لما يكون الشخص عنده أمراض مزمنة أو مصاب بالسرطانات، بالأخص اللي هو سرطان الدم، إحنا كنا عملنا عنه فيديو تقدر تشوفوه من هنا، اللي هو اللوكيميا، سرطان الدم. بعد كده اللي هو فقر الدم المنجلي. فقر الدم المنجلي ده بينتقل بالوراثة، موجود في معظم الحالات من اللي هي الأصول الأفريقية والأصول العربية، الدول اللي هي بتقع على البحر المتوسط. النوع ده من فقر الدم بيكون نتيجة لخلل في الهيموجلوبين، اللي بيخلي خلايا الدم الحمراء يكون لها شكل استثنائي كده، عاملة زي المنجل، عاملة على شكل منجل، عشان كده اسمه فقر الدم المنجلي. الشكل ده بيخلي خلايا الدم الحمراء تضمر وتضعف، وبالتالي تموت بسرعة. ده اللي بيؤدي لنقص مزمن في خلايا الدم الحمراء، فالجسم يصاب بفقر الدم، الأنيميا. الأنواع الأخرى بقى اللي بتسبب الأنيميا زي حدوث مشكلات في الغدة الدرقية، الإصابة بأمراض الكلى المتقدمة، الإصابة بالأمراض المزمنة زي السرطانات والتهاب المفاصل، وكمان الإصابة بمرض النقرس. عملنا احنا فيديو عن مرض النقرس تقدروا تشوفوه من هنا. نيجي بعد كده بقى للأعراض. الأعراض بتختلف على حسب اختلاف نوع الأنيميا، مدة الإصابة، اختلاف المسبب بتاعتها ومدى خطورتها. في أعراض عامة مشتركة زي تحس دايما بالإعياء وانت فقدان للطاقة، انتش قادر تعمل مهامك اليومية، تحس بسرعة في نبضات القلب، تحس بضيق في التنفس وصداع، صعوبة في التركيز، تشعر بالدوخة والدوار.
هتحس بشحوب في لون الجلد، تشنجات في الساق، الأرق، مش هتعرف تنام. في أعراض بعد كده بقى خاصة بتدل على كل نوع من أنواع الأنيميا. الأنيميا اللي هي الناتجة عن نقص الحديد، الأعراض بتاعتها بتكون كالآتي: تقعر في الأظافر، تبقى بالشكل ده كده. هيبدأ يتشكل قرحة فموية، هتحس برضو بتشقق في زوايا الفم. أعراض الأنيميا بقى اللي هي الناتجة عن نقص فيتامين بي 12، هتحس دايما بوخز في القدمين وفي اليدين، هتفقد حاسة اللمس، هتحس بصعوبة في المشي، هتحس بتصلب في الأطراف. في بقى الأنيميا اللي هي الناتجة عن تكسر خلايا الدم الحمراء المزمن، بتكون أعراضها كالآتي: اليرقان اللي هو اصفرار في لون الجلد وبياض في العينين واحمرار في لون البول يميل إلى اللون البني. تقرحات هتظهر في الساقين، هيحصل فشل في النمو في مرحلة الطفولة، الطفل مش هينمو كويس. هتظهر أعراض للحصاة الصفراوية. وفي الأنيميا الناجمة اللي هي عن تكسر خلايا الدم الحمراء المفاجئ، دي بتكون أعراضها كالآتي: اليرقان برضو، ألم في البطن، ظهور كدمات بسيطة تحت الجلد، نوبات الصرع، وأعراض الفشل الكلوي. آخر حاجة اللي هي فقر الدم المنجلي، بتكون أعراضه تأخر في النمو عند الأطفال، هتشعر بالإعياء والتعب، هيكون جسمك متاح إن هو يصاب بأي عدوى في أي وقت، احتقان، إنفلونزا، هتشعر بنوبات من الألم الشديد، واللي هي كمان بتصيب المفاصل، التهاب في المفاصل والأطراف، وألم في البطن. نيجي بعد كده نعرف تشخيص الأنيميا. الطبيب بقى المختص في تشخيص الإصابة بمرض فقر الدم بيفهم التاريخ الصحي والعائلي للمريض، يبدأ يشوف الأعراض اللي بتجيله، بيشكو من إيه: صعوبة في التركيز، زيادة سرعة نبضات القلب، الصداع، الحاجات دي كلها اللي احنا قلناها. هيبدأ الطبيب يطلب من المريض إن هو يعمل حاجة اسمها الكومبليت بلاد كاونت، اللي هو العد الدموي الشامل. ده فحص بيعمل صورة شاملة للدم، بيعرف من خلال عدد خلايا الدم الحمراء وعدد خلايا الدم البيضاء والصفائح الدموية، وكمان نسبة الهيموجلوبين والهيماتوكريت. المستوى الطبيعي للهيموجلوبين عند الذكور يتراوح من 14 ل 18 جرام لكل ديسيلتر، وعند الإناث من 14 إلى 16 جرام لكل ديسيلتر. النسبة الطبيعية بقى للهيماتوكريت اللي هي حجم كريات الدم الحمراء بتكون من 40 ل 52% عند الذكور، ومن 35 ل 47% عند الإناث. طبعا بيكون في فروقات بسيطة ما بين المختبرات اللي هي المعامل. بعد كده في حاجة اسمها فحوصات لمعرفة السبب. الطبيب هنا بيبدأ يعمل فحوصات للمريض إن هو يبدأ يشوف إيه المسبب اللي خلاه يجيله الأنيميا. لو هو بيعاني من مشاكل صحية، أمراض مزمنة، زي هيبدأ يشوف مستوى الحديد في الجسم بتاعه، شريحة الدم، دي بتكشف عن شكل خلايا الدم الحمراء، بمعنى إن هو لو مصاب بفقر الدم فخلايا شكل الدم الحمراء هيتغير. هيعمل حاجة اسمها التنظير، دي بتكشف عن وجود فيه نزيف داخلي جوه الجسم ولا لأ، وبخاصة في الجزء العلوي في الجهاز الهضمي، لو في قرحة في المعدة، لو في التهاب في الأمعاء، سرطان في القولون، التهاب في القولون، كل ده بيؤدي إلى نزيف، بالتالي هيؤدي إلى فقر الدم، فالجسم يصاب بالأنيميا. الطبيب برضه هيعمل تصوير للصدر بالأشعة السينية عشان يشوف لو المريض مصاب بأي عدوى. برضه الطبيب هيبدأ يعمل تصوير بالرنين المغناطيسي، ده نوع من التصوير إن هو بيكشف عن مشاكل العظام ونخاع العظام، بالإضافة إن هو بيشخص حالات فرط الحديد في الجسم، يبدأ يشوف تركيز الحديد في الأعضاء المختلفة، بالذات في القلب وفي الكبد. آخر نقطة معانا هي علاج الأنيميا. علاج مرض الأنيميا بيكون حسب السبب الرئيسي للإصابة. السبب الرئيسي دايما بيكون عند أغلب الناس اللي هو بسبب نقص كمية الحديد في الجسم. هنا بقى بينصح بتناول الأطعمة اللي بتحتوي على عنصر الحديد، زي الخضروات الخضراء، الفاكهة، العسل الأسود، الأسماك. بالإضافة كمان أنت تاخد المكملات الغذائية اللي هي الأدوية اللي بتحتوي على الحديد، بتكمل الجسم بمادة الحديد. الأنواع الأخرى بقى من الأنيميا دي بتتعالج باستشارة الطبيب المختص. طب إزاي بقى نقي نفسنا من الإصابة بالأنيميا؟ أول حاجة ما تشربش الشاي والقهوة مع الأكل، لأن ده بيؤدي لقلة امتصاص الحديد وبالتالي الجسم يصاب بفقر الدم. حاول تتناول الأطعمة اللي بتحتوي على كمية كافية من فيتامين بي 12 وحمض الفوليك. اعمل فحوصات دورية للدم عشان تتأكد على صحته وقوته. تحرص إن أنت تتناول الأطعمة بشكل متوازن، وأن تكون فيها جميع العناصر والفيتامينات والبروتينات اللي الجسم محتاجها. حاول ما تعملش حميات غذائية قاسية، لأن دي بتحرم الجسم من عناصر غذائية مهمة وبالذات الحديد. تاكل الأطعمة اللي فيها نسبة الحديد كبيرة زي المحار، السبانخ، كبدة الدجاج. تشرب العصائر اللي بتحتوي على فيتامين ج
زي عصير البرتقال، عصير الفراولة. تشرب عصير الجرجير 3 مرات في اليوم. وكمان زي ما قلنا تاخد مكملات الحديد اللي بتتباع في الصيدليات او اللي بيوصفها لك الدكتور. في نهاية الفيديو اتمنى تكونوا استفدتوا منه، طلعتوا معلومة مفيدة. ما تنساش تحط لايك لو الفيديو عجبك، اشترك في القناة وفعل زر الجرس، وانشر الفيديو عشان غيرك يستفيد. وبالمناسبة حابب اقول لكم على قناة اسمها السحرتي. دي قناة بتقدم محتوى طبي علمي بشكل بسيط وسهل. بتقدم فيديو كل يوم سبت من كل اسبوع عن مرض جديد، عن اسبابه واعراضه وعلاجه. تقدروا تروحوا القناة دي وتشتركوا فيها وتزوروها، هتلاقوا الرابط في الوصف تحت الفيديو. اشوفكم الفيديوهات الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.